بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نهاركم زين، نهاركم مبروك، نهاركم معطر بالقرآن. يا مساء الخير، يا مساء الفرح والسرور، مساء البرد. واش راكم مع البرد هذا؟ واش راكم دايرين فيها؟ ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم كامل بصحة جيدة يا رب العالمين، ويلقاكم كامل سعيدات ومطمئنات. طليت عليكم فيديو خفيف ظريف، رجعت للروتينات، توحشتكم بزاف وتوحشت ندير معكم روتينات ونشارك معكم. صراحة هذا الروتين للأمانة يعني كنت فيلميتو عندي سمانة هكاك قبل ما تمرض أمي، وكنت حنحطو قبل ومن بعد كي مرضت ما حطيتوش. هذا وين كتب ربي ودرت له مونتاج وراني حنحطو معكم باذن الله. اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى تخلي لي اشتراك وتفعلوا زر الجرس هكا باه يلحقكم كل جديد، اي فيديو نحطو يلحقكم نتوما الاولين. وخليوا لي j'aime هكا باه تطلع لي la vidéo يشوفوها الناس كامل، فضلا وليس امرا اكيد. هنا بديت نهاري فطور تاع الصباح. كنت نوض بكري، كانت عندي طريق راح نخرج وكان عندي الوقت، قلت مالا نفطر خير. كانوا عندي حبيبه تاع براج وحبيبه تاع مسكوتش، اكيد ما كملتهمش الكل، كليت فرد حبه برك وشوية تاع الحليب. البراج هذو تاع يناير كيما شفتوا، قلت لكم هذا الفيديو مور يناير، عنده بزاف يعني عنده سمانه هكاك normalement. المهم مور يناير يا بعدا. وشريت bol جديد، قلت نشرب فيه الحليب ونفوخ به عليكم. راني نقصر من فوق ما والو، انا طبيعية ومتواضعه، نشتي برك نضحك هذا مكان. والوجهه اكيد direct اخرجت، تلاقيت انا وصاحبتي، وكانوا عندي هكا بعض القضيات، شوية قضيات انا وياها. حنا كي نخرجوا نلموا القضيات تاعنا، هي تروح تقضي قضياتها وانا ثاني نروحوا كيف كيف. ومن بعد كي يبقى عندنا هكا شوية الوقت نخرجوا نشريو واش حبينا ولا. هنايا درنا شوية، كنت راح نشري واحد la veste كانت عجبتني، ومن بعد لقيت هاد les robes، ماشي هادو، شريت واحد les robes هادو اللي جايين skaï من عالذرعين بزاف، لبستهم top top، مش les couleurs هادو، هادو les couleurs اللي لقيتهم عند هذا ما عجبونيش. شريت واحدة اخرى ان شاء الله كي نكملها شريتها هي والخمار، بصح بقات لي ال pochette وال sac مازال ما شريتوش. كي pochette وال sac pochette والصباط حاشاكم، كي نشري ماني بارطاجي معاكم. بصح كي شريت انا بانت لي راهو سخون الحال، ودركا راهو رجع البرد، ما يصلحوش حتى للربيع ولا هكا يكون هكا شوي سخون الحال ولا. ومن بعد رحنا تغدينا. هنا راني قاعدة نقول صاحبتي خليني نصور لك الجلباب تاعك باه تباني طفله، راكي تباني راجل. قاعدة تعدل في روحها مسكينه. وتغدينا الحمد لله. هذا مكان هي تقولي خليني ناكل وانا نقولها راح خلي برك نصور. وكيما يقول لي ولد اختي اللي يعرضك المناسبة ولا باش نكون معاه انا لازم ساعة نصور. بصح نحيت هذه الطبيعة درك، عدت ما نصورش وين رحت نصور ولا، نحيتها الحكاية هذه تقريبا، مانيش نصور بزاف. هنايا العشية كي روحت جبية 5 هكاك ولا، ماشي روحت على 5 درك، تعلمت رجعت نروح بكري خاصة في الشتاء. قلت ندير هذا عندي كانت كويسة. المهم مارينيتها وشوية بطاطا وحطيتهم في ال four. درت les épices، شوية كزبر، شوية راس الحانوت، شوية فلفل كحل، شوية فلفل احمر، وشوية زيت، شوية خل، وخلي ما درتها تمتم يعني ما خليتهاش ترتاح. ومن بعد هذيك la marinade اللي قعدت لي زدت فيها شوية بطاطا، قصيتها هكا دويرات، رقاق، دوائر رقاق، وشوية فلفل، شوية طوماطيش، شوية بصله. ومن بعد هذيك اللي بقات لي زدت فيها شوية ما وحطيتها هكا على les côtés باش ما تنحليش هذيك التتبيله اللي درتها. وحطيت عليها طماطم والبصله هكا، البصله حاولت نحطها شوية لتحت، حطيت شوية لتحت باش تطلق لي الماء نتاعها، ونغطيها بالورق الطهي. ومن بعد نزيد لها ورق الالومنيوم ونخليها طيب، هتجي بزاف بنينه. ورق الطهي شمختو شوية باش ما يتعبنيش كي نديرو، اكيد نديرو ورق الطهي هو الاول، ومن بعد نزيدو ورق الالومنيوم. على بالنا بلي ورق الالومنيوم موش صحي، يعني ما نديروش juste الماكلة تاعنا. خليها طيب. هنا بعد ما طابت لي، طابت زبدة يعني، سهلة، مش ما تديرناش الوقت بزاف وتجي بنينه. شهيتكم في الجنة وربي يدومها نعمه ليا وعليكم يا رب العالمين. درك نبداو في وصفات تاع رمضان هكا باش نوجدوا رمضان، واش راح نديروا، واش راح نطيبوا، واش ما نطيبوش، ما تقولوليش مازال الحال، على بالك حنا نسى لازم. نبداو نخمو واش نطيبو، واش نشري، واش نحطو، الديكور اللي نديروه، هذا هما نسا الله غالب. وهنايا كنت شريت شوية مشتريات، شوية شريتهم قبل وشوية شريتهم هذاك النهار اللي خرجت فيه بعدا. هذا كيما هذا كنت شريته قبل، وغير الصباح برك اللي كي شاركته معكم ثم وين دشنتو. وهذه كانت عندي وحده قبل وكي تكسرت لي كي لقاتها امي زاد شراتها لي. وهذه ثاني شريتها هكا المايونيز ولا هريسه ولا هذو ثاني شريتهم من المكسرات، هذو كنت شريتهم قبل راني بديت نخدم فيهم، ماشي كي قلت لكم مشتريات رمضان معناتها راح نخبيهم حتى رمضان وما نخدمش بهم، نخدم بهم رمضان حي وميت. à part هذوك les assiettes ولا اللي شريتهم بالك نخليهم حتى رمضان وبالك نستعملهم ما نعرف. درك شوفوا كلش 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 راهو غالي، يشلفطوا الماعن كارثة. كانوا اخرين الحوايج اللي نقدروا نشريوهم انا نشريوهم، اللي ما نقدروش انا نكحلو ونشلو عينينا. هذا ما كان ربي قدرنا نشريو كلش ما نتبعوش، لقينا شرينا ما شريناش مش راح نموت، ماناش ناكلو في الارض ولا، الحمد لله يا ربي. وكانوا اولويات، انا ساعات نلقى اولويات، عندي اولويات قبل ما عن هذا ولا بامكاني نشري حوايج هكا نشتيهم وكلش، بصح عندي اولويات قبل. هذو les porte-manger normalement يجيو 3، كان وحده صغيرة حتى كي جيت نصور بعدا قاعدة نقول لما وين راهي الصغيرة هذيك، والله ما على بالي وين درتها. المهم يجيو 3 هذو les porte-manger عمليين بزاف بزاف، surtout في رمضان نحتاجوهم بزاف. كنت شريت هذاك الطاجين ثاني ولا مقلاة ولا وش هي، كنت خدمتها بصح شوفوا اصلا ما فهمتش كيفاه نغسلها، لا غسلتها نخاف تتقشر لي ولا راني غير نمسحها، مازال ما حوستش كيفاه نمسحها، ولا اللي عندها تفيدني تقول لي كيف راهي تغسلها. اكيد ماشي نغسلوها نمسحوها، ما على باليش نديروا لها force express هذاك ولا est-ce que يساعدها ولا لا، لا ما عرف مازال ما سيتش. شريت هذوك المنظمات ثاني كانوا عندي بزاف وشريت هذه، عنديش الكبار بزاف ما عنديش. وثاني شريت هاد les bols تاع الشوربة ولا حريره ولا les soupes، هادو كنت شريتهم 28000 للوحدة. شريت في ال noir، كان عندي في ال blanc شريت في ال noir، عجبني. نبدلو ساعة على ساعة، نبدلو شوية الديكور. على بالنا بلي رمضان هو شهر العبادة واصلا شهور كامل تاع العبادة normalement، حنا برك لي رمضان نقولوا شهر نجتهدوا اكثر واكثر. كانوا هذو اللي يتهجموا يقولوا رمضان مازال ما لحقش ورمضان تاع العبادة وكلش، نتوما راكم تخموا على الماعن وتخموا على الماكلة وكلش. بصح شوفوا اللي عنده ها هو كان يخلي نهار الاخر نجيبو معمر ويروح يشري direct، اللي ما عندوش كيما حالتنا كل خطره كل ما يطيح له صرف زايد ولا يروح يشري هذيك الحاجة، سواء من الماكلة ولا من الماعن، خاصة الماعن كلش راهو غالي، نخطفوه هكا شوية شوية نديرو الفال. حنا ملي كنا رمضان لازم نشريو له حاجة جديدة. الى اللقاء، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.